عسل يا ابني. لما اروح لك يعني. هو السبب في شهرتك بصراحه؟ انا كل ما عمر اللي بيسندني بجد؟ والله العظيم. انت مش شايفه عمال يأسر ازاي؟ مش فاهم ازاي اصلا حطوه في بودكاست يعني. ده الحوار بودكاست ايه يا جدعان؟ يا جدعان يا جدعان مش هينفع مش هينفع. انت مش شايف البودكاست ماشي ازاي يعني؟ ده الواد ماسك اخوه يعني سلخه يا باي بجد والله يا ابو النواف. انت عايز عسل يا ابني. لما اروح لك يعني. انا شخصيا ما اعرفش اسندك. عارف بقى يعني لما محمد بيتعب وانا بتعب. بالله هتسند. امي بترمي لنا الاكل زي الدشيشه. يا اسطى الناس دول يا اسطى هو في ليفل تنمر كده بس برضه مش قوي كده يعني. انتوا خلاص ده انتوا خلاص مفيش مشاعر. انتوا ده انت ده ايه يا ابني انت هو ايه ده انتوا بايعينها واخدين التنمر محتوى. والله المشكله انهم بيتنمروا على نفسهم يعني. ده مشكله اكبر قوي.